Part. ما لازمش يسعى تغننت، ما لازمش يسعى تغننت. الشعب ما حبوش، ياك؟ الشعب ما حبوش. Je pense la meilleure solution c'est de partir. انا والله sérieusement. هذا هو الحل يعني. انا تهضر مع واحد اللي كان يساندو. انا اليوم راني نشوف باللي تخلطت. انا j'ai vu، انا نتبع شوية فيسبوك، كارثة حمو. الناس تتمنى الخبر، شوف الجزائر العزة والكرامة يتمنوا باش تخسر l'équipe nationale par rapport à ماجر. قولوا لي ولا ماجر عنده la propriété تاع l'équipe nationale؟ يعني c'est grave. والله.